وقت ترجع على سوريا. راجع على سوريا شلي هانت نديم، بدي ارجع هانت. هي اجى نديم لشوفه بده ينزل على سوريا ولا لا. نديم نديم. اهلين يوسف، نعم الله هدا يستلمنا، تفضل يوسف. نديم هي خلص العيد، ايمتى بدها ترجع على الوطن؟ لك والله يا يوسف انا زلمة تبهدلت على العيد، كنت بدي انزل. ليه ايش سويت على العيد؟ ليش تبهدلت؟ لك يا يوسف بتعرف عيد ومصاريف، حطيت هديك الحسبة. اخوي هذا مو عذر، انت قلت بعد العيد وهي خلص العيد والبعد ما نزلت. لك يا يوسف بيني وبينك بدي انزل، بس مانك شايف انت الحرب الصايره بين ايران واسرائيل؟ احنا ايش دخلنا يا نديم؟ دخلنا يا يوسف، شلون ما دخلنا؟ خيو بتعرف انا اخر شيء ايش فكرت؟ اصيف هون، اتسبح لي شوي وعلى راس السنة ان شاء الله نازل. يا نديم حاجتنا كذب يا زلمة، على اساس بعد العيد ما صار، وبكره بتقلي بعد راس السنة، والبعده بتقلي على الصيفية، والبعده بتقلي على الشتوية، قل لي ما بدي اروح وخلصني. خيو انا كنت زلمة بدي اروح، بس على حكيك هاد بطلت اروح، انا اخر سوري بدي اروح من هون، اذا ما قلعوني تقليع ما بدي اروح، مو؟ لك انت بحياتك ما تروح، لا تضل تكذب على الناس وتقول قدام العالم اني بدي اروح، يا كذاب يا مومو.